ركز بيهم، بوجوههم، بملابسهم، باحذيتهم. ب3 ثواني المصور شنو لون الحذاء مالته؟ اسود. اسود. صفقوا له. اليوم بمطعم مافلاي برجر سوينا مسابقة قوة التحدي والتركيز للطلاب، واللي يفوز قدمنا له وجبة غذائية مجانية. اريد الطلاب تسوي لهم فد شيء مرتب يليق بيهم. عيوني، تدللون، اهلا وسهلا. باوع لي فوق، باوع لي جوا. ركزت؟ الواجهة مال المطعم كم لون بيها؟ اسود واصفر ابيض. هذا باوع لي هاي العبارة. اخذ حيوان pet انه اليف، لا يعني يطير وجهي. خذ لك عضه وجرب. بالمطعم كل انواع الاكل الغربي راح تشوفوها. شو اسم مدرستك؟ النسور. كلمة تبدأ بالحرف الأخير من مدرستك. مدرستي. كلمة تبدأ بالحرف الأخير من مدرستك. باوع لجوا. البوب مال المطعم كم باب؟ اثنين. عاشت ايدك. بالمطعم قعدات هادئة وعصرية وأجواء رائعة ومثالية. كملنا الوجبة للفائزين وحتى الخاسر فوزناه. حتى انت راح نفوزك، والطلب لازم بيدي اوصله لهم. انت اللي فزتوا بقوة التحدي والتركيز. هذا كان يومنا في مطعم بافلاي برجر اللي يقدم الاكلات السريعة واكلات الدايت، بالحله شارع 40، تقاطع شارع 40 الجمعيه، مجاور زلاطيمو.